الرحمن الرحيم. اكيد انا نتبع المونديال كاي يعني جزائري ولا اي مواطن عربي ولا كانه كاع العالم يتبعوا كرة قدم، راهي الرياضة الشعبية الاولى، وخاصة كي اقيمت كسابقه، يعني اقيمت هذه الكاس هذه اقيمت في ارض عربيه، هذه أو اول مرة تصرى. يعني صراحة ماشي حاجة بهينه ولا سهله، لانه لم يتشرف اي بلد قبل قطر باش قدر، يعني بمجرد انه يترشح ما يترشح. تحية وتقدير لك بمناسبة تنظيم قطر لكأس العالم. بالنسبة لنا كجزائريين أولا وكعرب بصفة خاصة، نحن نفتخر أولا بقوة التنظيم والجاهزية وكذا الافتتاحية التي جعلتها منبر وأنظار كل العالم. رانا نتبعوا في Coupe du Monde من اللي بدات، رانا نشوفوا كاع ورانا نشجعوا في المنتخبات العربية. يعني واش رايك في الاداء المنتخبات العربية حتى الان؟ Ça va، لحد الان راهم ça va، les matchs الاولين شرفونا، الحمد لله راهم يلعبوا مليح، ça va. Bien sûr، حنا والو، يعني ما طلعناش، ما لحقناش المونديال غالب، mais الفريق اللي راه يلعب السعوديه، قطر، تونس، المغرب، هذو راه نتبعوا فيهم اكيد، عرب وخاوتنا، مستحيل باش ما نتبعوهمش. رانا يعني لقطة بلقطه، يعني كل ما يكون ماتش تاع سعودية ولا تاع قطر ولا نتبعوهم، c'est normal، خاوتنا ومسلمين كيما حنايا، وحنا خاطرنا ما عندناش يعني ال racisme هذا. واحد ما يبقى من الليل نسيت. والله يعني المنتخبات العربية كاين bon، السعودية راهم دايرين ضجه في الجزائر وفي بلدانات العرب، يعني راهي parmi les premiers. انا نحييهم، نقول لهم حياكم الله يا فريق، يعني فريق صحيح، الخضراء يا الخضراء. شوف، partout لو كان تحوس ما تلقاش كيما الجزائري في العالم complet. كنا نشوفوا الجمهور، نشوفوا منتخبات بلا جمهور، دركا ولينا نشوفوا الجمهور بلا منتخب. هذه هي الحاجة اللي تعجبك تكون كونك جزائري. درك حنا ما طلعناش المونديال، ظلمتنا افريقيا، ما معليش، بصح الشعب لازم يتنقل ولازم لازم يفرح، هذه. المنتخبات العربية bien sûr، تونس، قطر، السعودية، المغرب، رغم كاين خلافات في الحكومة، بصح وشنو كي ننتميو لشعب واحد، ثقافة واحدة. كلمة ختامية، انا نقول من هذه الكره هذه نستخلص درس انه على العرب يعني ينسوا النزاعات اللي ما بيناتهم، يتخلصوا منها ويوقفوا يد واحدة ورجل واحد باش للنهضه، للتنميه، يعني للازدهار والتقدم، باش خاطش الغرب هذا ما يحبناش الخير. هذه هي الخلاصة. كره قدم حسدونا فيها، كيفاش ما يحسدكش يعني على اصعده سياسية وتكنولوجيا. شوف طبعا السوق واقف، لا شوفوا شوف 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 شيء العارف والناس الربع. قاعد نروح وواحد ما يبقى من الليل نسيت ما في كي زماني. كحلوا لينا كاع.